إن شاء الله ألف مبروك. عقبال الفرحة الكبيرة إن شاء الله. ألف مبروك. خلينا ياكي. أمي. أخي لمعي. مبروك يا أختي، كثير انبسطت لك. يا عمري. خلونا نعمل العرس بأقرب وقت بلا مطمطة. الله يقدم اللي فيه الخير. مصطفى، باركت لها لخطيبتك؟ بوسها لشوف. ايه مزبوط. كثير بحبك فاطمة. وأنا بموت فيك. عفوا، فكرت ما في حدا، بعتذر منك. أنا جبت لكم شراشف نظيفة وبدي أشوف الحمام إذا ناقصه شي. إذا بدك أي شي ناديلي.